برونو سيتي اون بون شوز باسكو علاه دروك بقات غير الجيري بين تو لي بي دو المغرب اللي ما وليناش ما حلوش دونك سيتي اون بون شوز جيسبر كو سافا دوري باسكو يا بوكو دو موند كي اتان اون ريبريز pour pouvoir rentrer, que ce soit pour leur famille, pour leur travail, pour leur... voilà.